هذا الرقم خاص بالاشهارات. عندنا قناة في اليوتيوب وفي تيك توك وفي الفيسبوك. اللي باغي يبيع الديور ديالو، اراضي، محلات، فيلات، رهينه، كرا، تنازل، ولا شي حاجة خارج على العقار، يعني كتبيعوا وتشريو، بغيتو client يتعرف عليكم، تواصلوا معايا في الواتساب فيما كنتو في المغرب كامل. هذا الفيديو هذا الناس اللي كيتسناو في الشقق بالدعم semi-fini، نتوما غتصلحوهم على ذوقكم بثمن مناسب، غتستافدوا من 10 المليون ديال الدعم، يعني قل من 8 من 30 مليون، قل من 30 مليون. فيهم 77 متر، غيكون تحت المكازا، وكاينه première، deuxième، troisième. كاين هنا 20 بقعه. كاينين اللي اكثر من 30 مليون وكاينين قل من 30 مليون. شقق تبارك الله اللي غزاله، كاين ديال 28، غتستافدوا من 10 المليون ديال الدعم و18 مليون هي اللي غتخلصوا نتوما. المهم الناس اللي مهتمة في هذا ال projet ديال الدعم، خليت لكم الفيديو بالتفاصيل في الفيسبوك. انا نحط لكم ال page ديالنا في الفيسبوك، دخلوا وشوفوا التفاصيل وخذوا الارقام ديالهم وكل شيء غتلقاوه تما، حيت راكم عارفين اليوتيوب دابا راه 7 شهور ما كندخلوا فيه حتى شي درهم. دابا غنوليو الفيديوهات نحطهم لكم في الفيسبوك باش نكملوا الشروط، حيت يلاه حلينا الصفحة تمايا، كلشي غتلقاوه تما. مرحبا بكم والف مرحبا. والناس اللي باغيين يديروا اشهارات، راه غنحطهم لكم الفيديو في اليوتيوب وفي تيك توك وفي الفيسبوك باش دغيا ان شاء الله نقضي لكم الغرض. المهم page فيسبوك ديالنا غنحطها لكم هنا، دخلوا تابوناو عندنا ان شاء الله. كاين فيديوهات زوينة بزاف ديال الدعم بدون ربا، شقق اللي غيعجبوكم بزاف، وحتى محلات تجارية ان شاء الله. ها هو الفيسبوك، نفس السمية ونفس التصويره اللي كاينه في اليوتيوب راه غتلقاوها في الفيسبوك. ديروا لينا متابعه ومرحبا بالجميع. كنتسناو السيد باقي ما جاش. روحينا يا ناسات، كريم. برد. كاين البرد. معججة.